السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم درت معكم واحد الفيديو اللي غادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف، وقلت ما غاديش ندير لكم التشويق نيشان. البنات مشيت لهاد التيد هذا اللي كيجوني عليه التعاليق بزاف، تيقول لي واش جابوا التيد ديال ABC بالنسبة للبيم البنات، وراه معروف يعني كيجيبوه في بيم. كانوا قطعوه شحال هادي، راه مده البنات هادي باش كانوا قطعوه، ودابا راه جايبينه في هاد العروض ديال اليوم الثلاثاء. هاد الفيديو راه مصوراه يوم الثلاث، نقدر ننزلو لكم اليوم، وإلا ما ساعدنيش الحظ مع الويفي غادي ينزل لكم غدا الاربعاء ان شاء الله. كنتمنى انه ينزل اليوم باش الناس هكا تمشي، لان صراحة عليه اقبال بزاف ويقدر يسالي. المهم البنات بالنسبة للفيديو ان شاء الله فيه عروض زوينة، تبعوا معايا حتى الاخير. وكنبغي نقول لكم اخواتي الزوينات ما تنساونيش ب les likes الفيديو والاشتراك في القناة الا كانت اول مرة كتطلع لكم. شكرا لكم، احبكم في الله. بالنسبة البنات لهاد ABC راه جايبين الخنشه كبيرة ديال 9 كيلو كما كتشوفوا، ها هو 9 كيلو، صراحة زوينة وتبارك الله فيها خير. الله قال لي راه ما تصبني صبني انت وصبني انت والجيران. المهم البنات بزاف ديال البنات اللي كيشكروا هاد التيت هذا بزاف، غير البارح في الفيديو اللي نزلت سولوا عليه البنات. الثمن ديالو البنات كيبقى 110 دراهم اللي هي 2200 2200. كاينين بعض البنات كيقول لك عافاك بقاي تقول لنا الثمن بالريال. وحتى بيلماتيك البنات حتى هو راه جايبينو اليوم ثلاث، باش قلت لكم راه واحد الفيديو اللي غادي يعجبكم بالنسبة الناس اللي كتسول على تيت ABC وهاد بيلماتيك عليهم واحد الاقبال اللي هو كثير. بالنسبة للبيلماتيك البنات جايبين فيه غير 6 كيلو، هاد ال sachet هذه فيها غير 6 كيلو، ماشي بحال الاخر فيه 9 كيلو. وتا 6 كيلو تبارك الله يعني راه الخير والبركة. وهو البنات راه اوتوماتيك، والثمن ديالو كيبقى 89.90 سنتيم. وكاين حتى هاد ال pack هذا اللي جايبين البنات هو من ضمن العروض ديال اليوم الثلاثاء، كيمشيو فيها 3 ديال القراعي. بالنسبة لهاد السانك هكا ديال منظف، فيه ديال الخزامه وفيه ديال الورد، وكاين هذا ديال الحامض بالنسبة للميعنات اولا الاواني. ها هو هنايا ديال الخزامه بريحه الخزامه وبريحه الورد، هذا كيمشيو البنات بالثلاثة، هاد ال pack كيمشي كامل. بالنسبة للثمن ديالو 24 درهم. شوفوا البنات انا هذا الفيديو ده كنت يعني باغي نديرو خصيصا للمواد الغذائية، ولكن مني لقيت هاد سميتو جايبينهم قلت ضروري غادي نشدو البنات. كاين عاوتاني هاد الحفاضات هادو اولا les couches، هاد la marque هادي بالنسبة لهادي البنات فيها رقم 6 فيها 70 حبه، يعني 70 les couches. وكاين عاوتاني هادي يعني نفس la marque غير هادي نمره 4 كتهز من 8 حتى ل 18 كيلو الوزن، وهذه كتبقى فيها 100 حبه. وهما البنات بجوجهم راهم نفس الثمن، غير كيختلفوا غير في الارقام. هذيك رقم 6 وهذيك رقم 4، هذيك فيها 100 حبه وهذيك فيها 70 حبه. وبالنسبة للاثمنه راها نفس الثمن، دايرة 127 درهم، راه ديال 70 حبه وديال 100 حبه. وغادي ندوزو بالنسبة للمواد الغذائية البنات حتى هي دايرين فيها واحد التخفيضات اللي هي زوينة، كنتمنى انكم تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. هنايا بالنسبة للزيت كتبان ليا البنات هذه ارخص زيت عند بيم، شديتها معكم راويه راها معروفة عند بيم. بالنسبة لهاد القرعة هذه اولا هاد البوديزه هذه البنات راه فيها 8 لتر تبارك الله، راه قداش هي. وكيف ما قلت لكم كتبقى ارخص زيت، دايرة 172 درهم راويه. وشديت معكم حتى القرعة ديال 2 ايترو، هذه دابا اللي وريتكم 8 ايترو، شديت معكم حتى القرعة ديال 2 ايترو ها هي. والثمن ديالها بالنسبة ل2 ايترو كيبقى 44. وهي في الصراحة اللهم الانسان يزعم وياخذ ديك 8 ايترو، يعني راه تدي ليه. كاين عاوتاني البنات واحد التخفيض نزلوا ليه الثمن، ماشي تخفيض البنات هذا يعني غيبقى الثمن دائما عند بيم ديال هاد نوتيلا، راه نزلوا ليها الثمن. هذه راه القرعة الكبيرة فيها 750 غرام كما قلت لكم، ها القرعة الصغيرة ها القرعة الكبيرة راه كنوريكم. بالنسبة كانت 72 درهم، دابا راه ولات غير 65 درهم. هذا الثمن يعني غيبقى ديالها ماشي تخفيض، يعني الثمن تغير. وبالنسبة للقرعه الصغيرة فيها 450 غرام، الثمن ديالها كيبقى 44 درهم. كاين عاوتاني هاد البواطه هادي ديال الشوكولاط ديال الدهن نيت ديال مرحبا، هذه فيها كيلو. هذه حتى هي عاد جابوها البنات، كانت غير ديك الصغيرة هي اللي كانت ديال نص كيلو، دابا راه جابوا هذه ديال كيلو. وكيف ما قلت لكم البنات بالنسبة لها هي هنا راه حجم اقتصادي، بالنسبة للثمن ديالها كتبقى 46 درهم فيها كيلو. اما بالنسبة للبواطه الصغيرة اللي فيها 500 غرام اللي هي نص كيلو، ها هي شديتها معكم حتى هي باش تشوفوا الفرق. هذه فيها 500 غرام، هذه البنات الثمن ديالها كيبقى 25 درهم 500 غرام. وغادي ندوزو هنايا بالنسبة لهاد الذرة هذا، بالنسبة لهاد سميتو فيها 3 ديال هكا ديال الحكاك. بالنسبة للحجم ديالهم راه ما صغيرش يعني متوسط، وهذا حتى هو راه منقصين فيه يعني نقصوا فيه الثمن صراحة. بيم كل مرة كتنقص الثمن شوية، هو ماشي زعما شي نقيت، ولكن راه غير درهم جوج دراهم البنات راها دايرة. شوفوا هنا راه كانت دايرة 36، دابا مرجعينها 25، 30 درهم يا البنات سمحوا لي. كاين هاد الصلصه ستار، ها هي الثمن ديالها كيبقى 19 درهم. وكاين هاد الصلصه هادي البنات، هادي راها صلصه جاو في هاد القريعات هادو اللي بحال اللي كانوا كيديروا هكا الخل، هادي راه صلصه بالنكهه ديال الحبق، كيمشيو مع les salades هكا. كاين هكا اللي كيوجدوهم في الدار، واللي ما بغاش توجدها في الدار يعني كتشريها جاهزة. وهادي البنات هادي راه بالاعشاب، فيها جوج ديال الانواع، كاينه هذيك بالنكهه ديال الحبق وهذه بالاعشاب. واللي مجربهم البنات يخليهم لنا في التعاليق هكا باش نستافدوا كاملين واش المذاق ديالهم زوين او لا، نزعموا عليهم او لا. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقى 15 درهم ونص. عندنا هنايا البنات ال crème pâtissière هنايا راه معروف، هذه يعني الباكيه العادية كتبقى حتى هي 7 دراهم ونص. وعندنا حتى المايزينا اولا النشا، شوف انايا راه دارت ليا على ايدي، الثمن ديالها كيبقى 7 دراهم ونص، يعني نفس الثمن. كاين هاد الشوكولاط هذا هنا كاتبين لك بديل الشوكولاط الاسود، ما عرفتش صراحة ما عمري استعملته. بالنسبة لهاد الشوكولاط ديال بيم اللي مستعملوه البنات يخليها لنا في التعاليق باش تستافدوا جميعا. الثمن ديالو كيبقى 15 درهم، وهو راه الوزن ديالو 450 غرام. وغادي ندوزو هنايا للزبده. المهم انا حاولت انني ننوع لكم في الفيديو. بالنسبة للزبده هنايا La Prairie، هذه البنات راها بواطه كبيرة فيها نص كيلو، كتبقى 22 درهم. هنايا الثمن البنات راني وريته لكم اللي هو تيبقى 22 درهم. كاين هنايا هاد فاميليا حتى هي الزبدة، هذه البنات فيها غير رابعه، الثمن ديالها كيبقى 9 دراهم. وهنايا البنات عندنا الروز rose glacé، ها هو الروز الاصفر الطويل، هذا راه زوين، هذا فنن. بالنسبة لهاد الباكيه هذه فيها كيلو، هذا تا هو البنات راه بدلوا ليه الاثمنه، يعني راه بزاف ديال الحوايج اللي بدلوا ليهم الاثمنه في بيم، يعني كتبقى اثمنه دائمة ماشي غير تخفيض مؤقت وكيحيدوه، لا. بالنسبة للثمن ديالو اللي هو الثمن الجديد البنات راه كان داير 19 درهم، دابا راه داير 17 درهم. وحتى الكسكسو ديال زمان هذا تا هو كيشكروه البنات بزاف، كاينين فيه هاد الباكيه الحمراء اللي كيكون كسكسو رقيق، وبالنسبة للباكيه الزرقاء اللي هو كسكسو متوسط، يعني كل واحد واشنو كيعجبه. بالنسبة للكسكسو كسكسو زمان، وهي راكم كتشوفوا البنات يعني الباكيه راه فيها كيلو، كما قلت لكم كيشكروه البنات بزاف هاد الكسكسو هذا. الثمن ديالو تا هو اللي داروا ليه جديد 11 درهم من بعد ما كان 13 درهم، يعني ناقصين. واخر حاجة البنات اللي غنشد معكم وهي هاد السباكيتي، هذه حتى هي راه نزلوا فيها الثمن. هاد كارديلا هذه البنات اللي البلاستيك ديالها كحل، راه فيها نص كيلو، لان كاينه بلاستيكه الخضراء وكاينه هاد الكحله وكاينه الزرقاء. انا غادي نوريهم لكم البنات. هاد الكحله هذه هي اللي منزلين فيها الثمن، اولا بدلوا فيها الثمن، والثمن ديالها البنات غادي تشوفوه على الشاشة. وكنقول لكم السلامة عليكم، في امان الله، فيديو الجاي ان شاء الله.